عسلامة، اليوم باش نعملو بوزة بالبوفريوة. خدينا 300 غرام بوفريوة، حمرناهم في ال four ونحينا القشور متاعهم ورحيناهم. نرحيوهم بالباهي حتى لوين نتحصلوا على الشكل هذا. النتيجة هذه تكون البوفريوة قرت زيتها. توا خدينا ال pâte noisette اللي تحصلنا عليها، زدناها إترا حليب، خلطناهم مع بعضهم، وبعد زدناهم 4 مغارف نشاء، خلطنا بالباهي باش يكون الخليط متجانس. توا حطينا الخليط متاعنا على نار هادية مع مواصلة التحريك، وفي الاخر زدنا 4 مغارف سكر. نخليوه على نار هادية كما قلنا حتى لوين يوصل الخليط متاعنا الى مرحلة الغليان. من بعد نجمو نعبيو الكؤوس متاعنا ونزينوهم كما نحبو. احنا خلينا شوية بوفريوة زينا بها الكؤوس، وصحة وبشفاء. ان شاء الله تعجبكم الوصفة. بسلامة.